هكا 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 هكا. باباك ديما يتبع فينا. بالله اش مجايبك فيه؟ اش مجايبك فيه؟ ما نقدرش خليه يقعد في الدار خالتي. ما يعجبكش اخي، ديما منكد علينا ديما. اش عندك فيه بابا؟ اش عندك فيه؟ يموت ما يعومش وبرا كان عم معانا، شنو فيه؟ ليش؟ شنو عندك فيه هذه؟ ما تقولهاش عندك فيه. شنو ما تقولها هذه؟ ليه يا اخي عامل شرني في حياتي؟ تو هكا ولا يدي لابس لي كشابيه وش يعوم؟ ليه الفضايح هكا ليه؟ هو باش يعوم بالكشابيه، مش اش عندك فيه؟ راح كثير اش عندك في كليمه؟ هكا فرهد روحك واش عندك فيه؟ هكا عوم بالكشابيه هكا. والله اسمعي، ورد بالك ورد بالك انت تنحي الجبة. انا قلت لك برا برا اش عندك فيه؟ نعوم كي العباد، ما يهمكش فيه. انا عباد، انا عباد، فما عباد من عباد راهو. قالت نعوم كي العباد، هذا اخر طلعه دخلنا هنا في العباد. ما لا حديث وما لا هو. ما لا. اخذي لباباك، اخذي لباباك، لان نجيبهم اليوم، نجيبهم. اخذي لباباك، انا استفرد بالدلاع، انا بدي مخمخه، سايب الدلاع، سايب الدلاع مازال فيه، سايب. عودي سايب، سايب اش عندك فيه؟ ربي، وهكا باباك، هكا. عودي اش عندك فيه؟ وهكا. خليه يفرد، خليه ياكل، اش عندك فيه؟ تو 500 اشترى الدلاع يضربها واحدة، يمخمخ فيها بيديها هكاكا تو هكا. علاش تحب تنكد علينا؟ علاش عندك فيه راجل كبير؟ اش عندك فيه؟ مش لاقي فيه حق. ما يخاف، ما يخاف. ما ياكلهاش، ما ياكلهاش كل خويا مالها راجل. برا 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 الله يا ربي، تجيه موزة تهزه تقلب قلب فيه وتدقه في البحر ويجي قرش ياكل مليك. اللطف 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 على باباي. برا يا حبيبي من حاله فيه. برا عاد برا هو ما اقدر كشتي بالرايب. برا هند هند كان ما تغرق غادي تروح غادي. وش خاصتك يا رب؟ يا زين اللطف على باباي، قداش تطول علينا انت؟ اش مجايبك فيه؟ باباك نتاع بحر خليه يتفرج عمره كامل يعوم في الوديان تو جايب هذا بر بر خايف عليه. خليه يمشي يعوم، خليه يمشي يعوم. ما عوام، ما قلت عوام باباي. عوام ولا بس عليه؟ اش عندك فيه؟ خليه يتفرهد على راحته. خليه يتفرهد، خليه يتفرهد. ابدي بشعلي بشعلي. باباك هانا العومه تهنيت عليه، هاي نحفر كيتو، باش نعدوه نتفرج على باباك اليوم. بري وشوفوا مش نحفر كيتو. وين نحفر؟ قولي وين نحفر تا نحفر. احفر يا احفري من هني، احفري من هني، بري مغاديك، احفري مغاديك. نحفر بري هكاك ما نعبوش دبوسه ماء ولا حاجة. ايش تعبي دخلك في الماء، قولي مش نحفر البيتون وبعدين يعمل لادي. هني هكا نحفر هني. احفر هني. يا ما خزيرة ما تتحفر السميكه. خلي خلي كان خلي ما يعمل عليك حتى في حفر الحفرة ما تجنيش. يا رسول الله امشي شيء وخر ثاني وخر ثاني. وين قولي وين؟ هاي هي المبلوله. ها وقف اللي على النبي سيري. ها ها ندري عليك ما هو انت قولي وين؟ يا معلم، ها معلم، ها معلم، فاش تعمل؟ فاش تعمل؟ ها ها معلم، ها فاش تعمل؟ يا زي كان فيك يقف. فاش تعمل؟ شنو يقف هذا؟ فاش تعمل غادي؟ ربي علينا ولا شبيه؟ فاش تحفر؟ نطلع في البترول. ايه هكا طلع يعجبك. فاش تعمل هكا؟ وين نحفر في القيتون، نحفر في القيتون. قيتون ايش بيك يا اخي؟ لقيت في تحفر قيتون كان هنا. ايش بيك؟ تبيع البحر زاده يعجبك. مانيش باني راهو حفره ماشي على برا برا قدام. ليه يا اخوي ايش فم؟ يعجبك الحديث. تابع l'hôtel هذه partie كاملة تابع l'hôtel. انا يا ودي قيتون ومروحين. ايش بيك بعقلك ولا ما تحفرش هنا يا معلم. تابع l'hôtel انت تو. ال partie هذه ما تفهمش. ما نفهمش. برا اقف برا امشي قدام. مانيش ماشي عليه. تابع l'hôtel ال partie هذه كلها تابع l'hôtel. اخي باعوها تتبع البحر تبعوها. اي باعوها. يعجبك شي زاد. انا اوتيل هذا هذا الشط هذا تبع العباد تعوم. ايش بيك بعقلك ولا بلاد؟ نهار مبروك زاد. امشي قدام هذا يتابع l'hôtel من غير ما تكسر لي راسي. امشي. انا اوتيل انت شو تحكي انت؟ شو انا اوتيل. جاي تعوم في دنقري زاد. يدخلك وين عوم في دنقري ولا عريان؟ يعجبك الحديث. بس صدق ربي كعبات السياح رجعوا ما تزيد تهربوهم. شنو هنا تو ولا مش نهربوا السياح؟ عاد هنا تسمح يا الزهو، عاد هنا كي مش نهربوا السياح، السياح ما حاجتهمش بينا، يلمدونا عاد الناس الكل ويحطونا في البلفيدير غاديك 3 شهور وبعد يمشوا السياح يرجعونا. يا اخي ايش بيك؟ ماشي الحالة هكا جاي البحر وهذا تبعكم لابس كشافية وشو ما باباي هذاك باباي ايش بيك؟ باباي يعوم كيما يحب. شو الحالة هذه؟ بالله هبلة سويل. تخلف هذا. بالله هبلة سويل يا اخي. مولا l'hôtel هذا شاري الشط ولا شاري البحر والحوت والسمية والشمس؟ اي شاريهم كلها. هذه اخر طلعه. والمراة زاد مش كان مش تعوم بجبه راه مش نهززها. اخر طلعه. يس. كلمة في المراة. يس يا سيد. تحب تحكي جبه المراة. يس اعتداء على موظف. نحي. نحي سيد. هربنا من بيعكم ومن اجتماعاتكم ومن المؤتمرات بتاعكم وهربنا من وجوهكم لهنا وباقي تدافعوا فينا. ما عندكش حق يا سيد تعوم هنا. يس. انا حق. يس راك تعتدي على موظف. نمشونا نمشونا من تاني. تعوم من عندنا. سيد سايب نحن سايب نحن سوري. سايب نحن. هنا. شكون يعرف عفلاوات؟ ما تدخلش هنا يا سيدي، انا مش عيط لك البوليسيه. انت من القواعد ومن الواحد، تحبوا تدروا الشتة. ما عندكش حق يا سيدي. ما عندي الحق، عندي الحق، وني منعوك انا هنا، ومن احفل هذا. ما اخي شبيك انت ولا؟ طبعا يا معلم. ما تاخذش غادي. ارجع البلد انت. هو بانديه ولا رجالية. طيب تعرف كيفاه؟ هيا تو تصرفوا معك. باهي هاني جيت. اقعد اقعد هنا باش انا مروحين انا. نهار مبروك ولا صح؟ اش تحبوا عنا؟ اش تحبوا عنا اخي؟ اخي دولة هذه ولا عصابات؟ اش تحبوا ما عنا؟ هاو مرة يطلع لنا مكات، هاو مرة هات دينار في ال parking، هاو مرة البحر بالفلوس، اش تحبوا من اجوا تشونا اجوا تشونا، انا رجال البحر جرتك، كلها جرتك يا زاهو، ما نعرف جرتك. وسع بالك، ندري الحزين يا طيب يطلع عنا نعرف الحزين. روحني له في البحر. طيب وانا وانا شفنا فيه طلع من المشاكل، الراجل واصل نعرف الحزين. مرة طلعنا راس في هالبلاد، هذا خير طلع. شكون يعرف هالبلاوات خويا قلت لك، الراجل واصل ولا يعرف الحزين. يبصيك. نقول لك نهار مبروك على زهو على الجاية للحرب. باهي مستوهان مركوهان. هلا ما العصابات هذه، ما العصابات طايحين بها. يحفر يحفر قبرك ان شاء الله. احفر احفر بعد ما نكدتها علينا الجاية مصح. احفر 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 يا خويا كان رجع اخطاني منه، اخطاني من المشاكل. شكون يعرف على البلاوي؟ بابا هكا هو سايب انت الراجل والتشخشيخ والدنيا كل شديناه وبابا هذاك هو كالعادة. باش نحفر لك قبرك راهو اليوم. احفر اللطف عليك. احفر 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 الراه يخرج باباك، الراه يوحل. اللطف عليه اللطف عليه. سيبي باباك سيب بر يرزيني في باباك في شيء حنا ناس والله عتبة باباك عتبة مشومه. تحية يا ربي الراه يخرج، الراه يخرج وتحبيه به قرش كما نعرف ليه. استناني باباي وانا هو باباك وانا ونعرف عليه باباك. هاوان باباي وين؟ هاوان هاون يعوم يعوم. اجا شو باباي؟ شبيه هاون يعوم. انا وين يعوم؟ هاون يعوم على كرشه. عجب يا ابو نفه هاز، يا ابو نفه هاز، يا ابو نفه هاز. يا حليلي يا حليلي باباي. ابو نفه ابو نفه تتكركر تتكركر شيخ. بابا بابا ايش هني ايش؟ يا ابو نفه نهار مبروك يا ابو نفه يا ابو نهار مبروك على يا ابو نفه ترتيب. احبسنا احبسنا على كرشه. وين باش نحبسنا؟ احبسنا على كرشه هاني نتنفس على كرشه هكا. اي احبسنا على كروم. حليلي على باباي بشوي على كروم بشوي بشوي. سيبته قلت ليش؟ قلت لك على كرشه. بابا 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 حليلي على باباي. اسمعني نقول لك بوسه بوسه من فمك. وين باش نبوسه؟ من فمك بوسه من فمك خليني نتنفس. باش نبوسه؟ بوسه هكا الفن هكا. الحمد لله يا ربي فز. يا حبيبي الحمد لله يا ربي. وين هزاه وين؟ انت وين؟ انت في جهنم الحمراء انت وين؟ طيب الراس قاعد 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 لاباس لاباس بابا. حليلي تفجعنا عليك. اغرق اغرق قاعد امشي. هو سايب عليك البحر. ساعد روحك يا باي ساعد روحك. سايب سايب امشي شوي برا سايب باي سايب ساعد روحك. امشي سايب الراس الغرق قريب يموت. هاي بتسك فيا قريب هي. مررت هسه مررت. منظركم منظر بحر. والراس هذا مش كان مش تعوم بجبهه راه مش ناززها. احليلي احليلي طيب وحيد. طيب.